هاي صبايا، تعالوا نعمل هذا ال look مع بعض. بس بالبداية إذا كنتي أول مرة بتشوفي قناتي لا تنسي تحطي لي like وتشتركي بالقناة وتفعلي زر الجرس. ويلا نبدأ. بالبداية فرشاية صغيرة رسمت خط ال crease ب eye shadow بني كاشف مثل ما لكم شايفين. وبفرشاية flat جبت لون أسود وصرت أغمق اللون البني. وبعدين جبت فرشاية صغيرة وصرت أدمج أطراف الأسود ب eye shadow بيج. وهلا عم بقطع الجفن ب concealer مشان أحدد رسمة ال cut crease. وبفرشاية صغيرة مضغوطة جبت eye shadow بني وصرت ارسم مثل مثلث على زاوية العين. وبعدين جبت eye shadow اسود وغمقت البني. وبعدين دمجت الاسود ب eye shadow بني. وبعدين حطيت eye shadow shimmer لون كحلي او ازرق شامي مثل ما بقولوا له. طبعا عم بحطه باصبعتي مشان يعطي pigment اقوى. وهلا عم بحط highlighter لون دهبي كاشف. وهون بإصبعتي عم بحاول أدمج اللون الكحلي، وطبعا دمجت اللون الكحلي مع الأسود. وبعدين صرت أرسم الآيلاينر. بعدين ركبت الرموش ونظفت ب concealer زاوية العين. بعدين جبت قلم كحلي ورسمت بقلب العين. وبعدين جبت eye shadow بني دمجت الكحلي مع البني. وهلا عم بغمق زاوية العين بال eye shadow البني والاسود. وهيك بكون خلص ال look. خبروني بالتعليقات اذا عجبكن ولا لا. وهذا كان ال look اليوم، يلا bye.